شفت اللي انا شفته؟ بغى يقرصني. هاي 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 هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حل علينا ضيف عزيز من دولة لبنان الشقيقة، الأخ العزيز أستاذ بسام، حياك الله، حللت أهلا ونزلت سهلا، حياك الله أخي شكرا. العزيز. نحن كنا اليوم بالمضيف عند البهادل، فلنا الشرف يم الشيخ علي. من عمام شيخنا؟ انا بهادل. والله والنعم. راح تنعاد اللعبة إذا صرنا إيد واحدة. إذا كنا رفعنا هاشتاج بهذا الموضوع. نطالب من الاتحاد الكرة العراقية والمنظمين بهذا الدوري بإعادة النظر بالموضوع. جيبوا مدرب عراقي، انت تشلبتوا، جيبوا مدرب عراقي بابا، شو تشلبتوا من الاجانب انتم؟ يا اجنبي جيبوا مدرب محلي، محلي مو نفسه عاد البرازيل غير شهد له غيره، مو نفسه حكيم شاد. والمفاجأة انه يكون اليوم ويانا حسام الرسام. احنا هنا غير احنا نرحب بيه، غير احنا نجي يمه. قلبه اذا يسوي طم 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 طم. وعشاك السيد ولندك فيك انت، احنا شربناه بس بأدب. الشعب ما سائل على واحد. والله عمو نعم النعم منك عراق. شربه بأدب ومروتك. الحلاوي يحكي انت مو ابويا تروح اقعد وعشاك السيد ولندك فيك انت بيه. طبعا الفدوة الكرم أخلاق. الكرم بهل الكرم طلبناه. والكرم شجاع. الكرم مو شجاعة. عمي انت كل شيء ما تفتهم، انت انا بطل العراق كنت كان كبير ولا من يحاول يحتضنه. انت انجليزي خو. انا انجليزي، اليوم واحد يقول لي ايش تبي وانت تسب. انت الانجليز القدماء اهل بريطانيا عينا انت. انتوا بس شوفوا موضوع الغزه، تعال تعال يمي، انا هسه اخذت لك بوسه ورحت قلت تعال هنا يمي. الله يساعدك. اول ما يوقع شيء على سطح الخلية، هذا الجزء محب للماء، الشيء طبيعي اللي يحب شيء شو يسوي؟ يحاول يحتضنه، فاي شيء يوقع عليها من المواد تحضنه، تحاول تمتصه للداخل لان تحبه. يحاول يحتضنه. هذا الخايس، هذا المعفن. هاي الرادة وين دورها لقاها، قفاها وين دورها لقاها، وصفرها وين دورها لقاها، وصفرها. انت تشلبتوا. يحاول يحتضنه. لوليتا اليوم وين ضحكنا؟ والله اليوم حضنه، تحاول تمتصه للداخل. انت ابو العيوره تقوم تمرن، قاضية تضرب جلر يوميا، روح للتمرين سوي لك عضلات، سوي لك جسم. قلت له للدكتور نمشي ونسأله، قلت له للدكتور نمشي ونسأله، يا قضاة الحوب طحنا مشكل، يقول وين الحوب انطيني الدليل. عاشت ايدي وجسم النحيل. يقول لي وين الحب الطين الدليل، قلت له رعشت ايدي وجسم النحيل. يقول لي للدكتور نمشي ونسال. يلفتون الفراشة بالشارع هي الباشا، الفراشة سيارة اقتصادية، الفراشة كلش رخيصة هي الفراشة، فتون هي الباشا الفراشة. توني شفت الليل من دربنا نزيلته، ما يسمع بعد ويناسنا، عشرة خلصت وانتهت ويناسنا، الطيب ما يسمع بعد ويناسنا، عشرة خلصت. تحاول تمتصه للداخل. ويا غنوة غنيت واغنيلك، وعلى حبي اهنيك واسندنك وباريك، واسهر لك وناغيك وناغيك، فزت بيك فزت بيك فزت. شو الفايدة؟ صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. أتمنى سفير السيد مسلم الصحة والعافية ومختار الثقافة والأصحاب، يعطيكم العافية بجاه محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. لا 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 لا. العريس 2007، العريس 2007 وانت بعدك ما متزوج. يا هو الروح تعبانه، جيبوا لي دكتور نفسيه. رجع رجع، بعد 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 بعد، ايه ايه ولا ابو الغاز طيني دبه متروسه، وابو الغاز طيني دبه متروسه، وهاي الدبة مدروسة لحلة طيف ونرجوسة، وهاي الدبة مدروسة لحلة طيف ونرجوسة، وانا اخليها عيوني. حياتي انا اخليها. والفارغة وين؟ هاي الفارغه بالمطبخ. ابراهيم ارحمني. يلا يلا عباس بسرعه. يا يابا. بلك شلونك؟ والله الحمد لله ساعة عليك، انت شلونك؟ زين الحمد لله. هاي دبخة ما تنفس. مو ما تنفس، قلبي ينفس وياها يا حبيبي. لك ملعون ما تبطل سوالفك. وليش هذا من انت تحكين وياه؟ شبيك؟ هذا ابو الغاز. اخذت فلوسك؟ هاك عيني هاي فلوسك. جيب عيني جيب، اليوم احلى بيعه. ابو الغاز ابو الغاز اعطيني دبه متروسه في مال يابا. شبيك؟ هذا ابو الغاز.